السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابنا طلاب اللغة الألمانية، طلاب الصف الأول الثانوي. النهاردة إن شاء الله عندنا حصة دويتش، حصة ألماني، مراجعة فيداهولونج ليكسيون أينس للوحدة الأولى لكتاب شغيتر انترناشونال. إن شاء الله تكون مراجعة جميلة ومفيدة لكم وشاملة لأجزاء الوحدة الأولى كاملة. نبتدي كده المراجعة. فيلا أوس، إن شاء الله عندنا الجملة الأولى. Wer wo wie bist du؟ تيمو. تيمو ده عبارة عن إيه؟ عبارة عن شخص. نسأل عن الشخص بإيه؟ Wer wo wie bist du؟ الإجابة الصحيحة هي، برافو عليكم، هي Wer. Wer bist du؟ Wer bist du؟ شوف كده الجملة الثانية. Heißen Sie Frau Züll؟ Wer, wie, was heißen Sie Frau Züll؟ الإجابة هي، برافو عليكم، wie heißen Sie Frau Züll؟ Wer, woher, wo sind Sie aus Kanada؟ aus Kanada يعني from Canada، من كندا. نسأل عليها بإيه؟ Wer, woher, wo. الإجابة هي woher. Woher sind Sie؟ منين تكون سيادتك أو سيادتك؟ aus Kanada. أوكي. Was, wie, wer sprechen Sie Spanisch؟ Spanisch دي عبارة عن إيه؟ سبراخة، لغة، اللغة الإسبانية. يبقى السؤال هو، برافو، Was sprechen Sie؟ Was sprechen Sie؟ ماذا تتحدث؟ Spanisch. شوف الجملة اللي بعدها. Wer sind Sie, du, ich؟ Herkunft. زند ده فيرب يكون، فعل زين، تصريفه هنا هيكون يا ترى مع زي ولا دو ولا ايش؟ برافو، زند. Wer sind Sie؟ الإجابة Wer sind Sie؟ Mein Name heiße ولا bist ولا ist Oliva. Mein Name، برافو، Mein Name ist Oliva. Woher kommst Sie aus Ägypten؟ هنصرف مع Sie. الإجابة، برافو، Woher kommen Sie aus Ägypten؟ شوف نمرة 8 مع بعض. Wie ist Name سيلفيا؟ ايه سيلفيا ده؟ ده اسم عادي، فورنامه اسم اول، ما بيجاوبش بكده الا حد صغير في السن. بما انه صغير في السن يبقى هنكلمه بدو، برافو، هنقول له بدو. لكن دو هتبقى في مع كلمه نامه، في ايست داين نامه، هنقول له في ايست داين نامه، يعني what's your name. لكن دو معناها you، دو معناها ايه؟ you. يبقى هنا في ist dein name يعني your name، لكن دو name يعني you name. ما ينفعش نقول you name، لازم نقول your name. يبقى هنا في ist dein name، ما اسمك او ما اسمك؟ سيلفيا. في ist name سيلفيا كونز. هنا الشخص ده جاوب باسمين، فورنامه وفاميليان نام، يبقى هنا الشخص ده كبير، يبقى مش هنكلمه بدو. طيب يبقى لازم نقول له حضرتك، اللي هي زي. زي الضمير بتاعها اللي هو يور نيم لازم تبقى ايا نام. يبقى ايا نام دي يعني اسم حضرتك، يعني انا عايز اقول اسم حضرتك اقول ايه؟ ايا نام. عايز اقول اسمك انت اقول داين نام. يبقى داين نام يعني يور نيم بتاع الدو.
لكن ايه نعم معناها يور نيم بتاعت زي حضرتك، بتاعت زي ايه حضرتك. يبقى في ايست ايه نعم سيلفيا كونز. فير زي هاشريدا، يبقى عايزين نقول ايه بقى، مين حضرتك؟ ها فير زند زي، فير زند زي، لان بيست دي بتيجي مع ايه، مع دو، وايست دي مع الغائب، مع اير واس وزي. يبقى فير زند زي، مين حضرتك؟ زي كروس، زي حضرتك. فير زند زي هير شرودر. ايش كوم استرايش، استرايش دي يعني النمسا. ها ايش كوم يعني اي كام، ان ولا اوف ولا اوس استرايش. ايش كوم اوس استرايش، ايش كوم اوس، ايش كوم اوس استرايش. يبقى الحل هو ايه، اوس. اوكي نروح على الجمله رقم 12. sprechen kommen heißen sie griechisch؟ nein. ايه griechisch دي؟ مظبوط، griechisch يعني يوناني، دي لغه، اللغه اليونانيه griechisch. طب اللغه اليونانيه تاخد فيرب ايه؟ برافو. sprechen sie griechisch؟ nein. هل تتحدث اليونانيه؟ لا. beim abschied sagest du guten abend hallo tschüss. المفتاح في الكلمه دي abschied، يعني ايه abschied؟ يعني الوداع، المغادره. beim abschied يعني عند الوداع sagest du، تقول لما تيجي تمشي تقول ايه، هتترك المكان beim abschied تقول ايه، du gehst weg هتمشي تقول ايه، guten abend hallo tschüss هتقول ايه، برافو tschüss. dein freund sagt hallo، صديقك بيقول hallo. du sagst هتقول له ايه بقى لما يحييك بهالو، guten morgen، gute nacht، auf wiedersehen. ايه هنا التحية بدول؟ برافو، guten morgen، guten morgen، hallo، guten morgen. hallo تحية تصلح لكل الأوقات. ايش هايسة روبرت كوخ؟ ايش هايسة روبرت كوخ؟ روبرت كوخ ده wissenschaftler، wissenschaftler يعني عالم. روبرت كوخ، ايش هايسة روبرت كوخ؟ كوخ ist mein Hausnummer، Vorname، Familienname. ها يا ترى كوخ دي هنا بقى بالنسبة للجملة دي عبارة عن إيه؟ Hausnummer، نمرة بيت. Vorname، First name. Familienname، Family name. هي الحل طبعا Familienname. أوكي. Dein Bruder geht ins Bett. Your brother is going to the bed. صديق أخوك يذهب إلى السرير. dein Bruder geht ins Bett. ins Bett يعني إلى السرير، يعني رايح إيه؟ رايح ينام. er sagt، هيقول. er sagt gute Nacht، guten Abend، hallo. gute Nacht، guten Abend، hallo. برافو، الحل هو gute Nacht، تصبح على خير. لكن guten Abend معناها مساء الخير، تحية قبل النوم for dem schlafen gute Nacht. اوكي. Alexandria ist eine Stadt، Sprache، Postleitzahl. Alexandria ist eine، اسكندرية عبارة عن ايه، Stadt ولا Sprache ولا Postleitzahl. Postleitzahl يعني رقم بريدي، سبراخة لغة، شتات مدينة. Alexandria ist eine Stadt، مدينة. Danke. Du begrüßt eine neue Kollegin. هتقول لها auf Wiedersehen، auf Wiederhören،
Freut mich. أنت تحيي, du begrüßt, eine neue Kollegin, زميلة جديدة, زميلة في العمل أو في الدراسة, eine neue Kollegin. هتحييها تقول لها auf Wiedersehen, يعني إلى اللقاء, auf Wiederhören, إلى اللقاء تليفونيا, ولا freut mich, it's a pleasure, يسعدني, تشرفنا. الحل هو برافو, freut mich. نروح على الجملة رقم 19. Finnisch ist meine Stadt, Sprache, Land. Finnisch ist meine. Finnisch يعني اللغة الفنلندية. أصلها دولة فنلند. Finnisch ist meine Sprache. Bravo. Finnisch ist meine Sprache. الفنلندية هي لغتي. Stadt يعني مدينة, Finnish لغة, Land يعني بلد, يبقى الحل هو إيه؟ Sprache. Du fragst nach der Herkunft. أنت بتسأل على Herkunft. يعني إيه Herkunft؟ برافو, يعني الموطن أو الأصل. يبقى نسأل نقول إيه بقى؟ Woher ولا Wer ولا Wo sind sie? الإجابة هي برافو. Woher sind sie? Woher sind sie? من أين تكون حضرتك؟ ده سؤال عن المنشأ. Ich komme aus der, den, dem, USA. احنا كنا خدنا بلاد بتاخد أرتيكل, يعني بتاخد أداة قدامها. يا ترى USA اللي هي USA, United States of America, هتاخد ايش كوما اوس دير ولا دين ولا ديم؟ احنا قلنا دي حفظ. يا ترى انه واحده؟ الاجابه هي دين اللي في النص, اوس دين USA. دو فابشيدست ديش ام تليفون. انت بتودع على التليفون, يعني بتختم محادثه تليفونيه. دو باندست ان تليفون جيشبريش, بتنهي محادثه تليفونيه, تقول ايه؟ Willkommen, auf Wiedersehen, auf Wiederhören. Willkommen, مرحبا, ده إنهاء ولا استقبال؟ Willkommen, مرحبا, ما تنفعش. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, إلى اللقاء, بس فيها كلمة زين دي يعني بصريا أو رؤية, يعني إلى رؤية أخرى, إلى لقاء آخر بصريا. ها؟ يبقى ما تنفعش, لأن ده في التليفون بيبقى الواحد بيشتغل على كلمة hören, يسمع. يبقى auf Wiederhören, إلى اللقاء هاتفيا, إلى اللقاء سماعيا. يبقى الحل هو آخر واحدة, auf Wiederhören. Wer sind heißt bist du? Timo. ها, wer مع du تاخد إيه؟ Wer bist du؟ من تكون أنت؟ مفيش في حاجة اسمها wer heißt du, غلط. هي اسمها في هايست تو دو, لكن ذا بيست تو دو. يبقى الحل هو ايه؟ بيست. ذا بيست تو دو تيمو. ليزا كومت اوس. ليزا تاتي من دير, دين, ديم شفايتس. ليزا كومت اوس شفايتس, دوله سويسرا, من البلاد اللي بتاخد ارتكل, وقلنا دي حفظ. يا ترى بتاخد دير ولا دين ولا ديم؟ الحل هو أول واحدة, ليزا كومت أوس دير شفايتس, ليزا من سويسرا. دانك شون, فيلن دانك فير إيغا أوفمركزامكايت. تشوس.